السلام عليكم. كان في حد طالب مننا برضو نعمل فيديو عن الدراسة في اوكرانيا وتفاصيلها وازاي الموضوع بيمشي، فخليكم معانا عشان تعرفوا كل حاجة. بس في الاول لو بتتفرجوا علينا اول مرة يا ريت تعملوا لنا سبسكرايب في القناة وتحطوا لنا لايك على الفيديو وتكتبوا لنا كمان في الكومنتات اي افكار حابين نعملها لكم في الفيديوهات اللي جاية. ولو بتتفرجوا علينا على الفيسبوك كمان يا ريت تعملوا لنا لايك وفولو للبيج. خلونا نتكلم اول حاجه عن مميزات الدراسه في اوكرانيا. اول حاجه مهمه جدا ان الدراسه هنا رخيصه جدا بالمقارنه بجامعات اوروبا الثانيه او في البلدان الثانيه، والعيشه كمان في اوكرانيا ارخص بكتير من الدول الثانيه. تاني حاجه ان انت مش لازم تكون فريش جراديويت او لسه حاصل على الثانويه العامه مثلا في سنه قريبه. طول ما انت معاك شهاده الثانويه العامه ممكن تدرس في اي وقت، الموضوع ملوش مقاييس. والميزه الثالثه والمهمه جدا برضو انك ممكن تدرس باي لغه من الثلاثه، الانجليزي والاوكراني والروسي. بس طبعا الافضل ان الواحد يدرس بلغه البلد الاوكراني بالتحديد، لان انت كل الاوراق اللي بتمضيها اي حاجه هتحب تفتح مثلا حساب في البنك، هتحب تعمل اي حاجه، هيكون كله باللغه الاوكرانيه. وانا عارف ان الموضوع هيكون صعب طبعا انك تيجي تدرس بلغه انت ما تعرفهاش، بس هو في كل الاحوال بيكون في سنه تحضيريه في الاول، او احنا عندنا في مصر بنقول عليها الاعدادي. يعني دي بتقدر تتعلم فيها. طبعا لو انت يعني هتضغط على نفسك كده تقدر تتعلم وتلم باللغه الى حد ما كافي للدراسه وكافي للتعامل. يعني الميزه كمان في الدراسه باللغه الاوكرانيه او اللغه الروسيه، يعني انا من وجهه نظري ان الانجليزيه هتكون اسوأ لغه ممكن تتعلم بيها، لان هو الموضوع بيكون مترجم. تصدقوني لو قلت لكم ان معظم الحاجات اللي بتكون بالانجليزي بتكون مترجمه على جوجل مثلا، فطبعا بيكون مش احسن حاجه، والانجليزي مش بيكون كلير او واضح لدرجه ان انت تقدر تدرس بيه وتفهم كل حاجه. وبعدين هيكون عندك برضو ميزه ان انت تتعلم اللغه سواء الروسي او الاوكراني. بس الاوكراني هنا بالفتره اللي احنا فيها دي ابتدوا يشددوا ان اللغه الرسميه هي اللغه الاوكرانيه. هي شبيهه جدا بالروسي لكن في اختلافات طفيفه يعني، فلو اتعلمت اوكراني هتعرف تتكلم روسي بسهوله يعني. السنه الاعدادي دي بتكون برضو متاحه بالثلاث لغات، ممكن تاخدها انجليزي او روسي او اوكراني. السنه التحضيريه دي زي ما قلنا بيكون بيتراوح سعرها من $1000 ل $1700 حسب المدينه وحسب التخصص. دي طبعا بتبتدي تاخد ايه البيزكس بتاعت المجال اللي انت بتدرسه، وكمان بتتعلم فيها اللغه الى حد ما. هل في ناس كتير او جنسيات كتير بتيجي تتعلم في اوكرانيا؟ الحقيقه في جنسيات كتير جدا بتيجي تتعلم هنا، طبعا في المناطق اللي فيها الجامعات المشهوره. يعني في هنود كتير، في افارقه كتير، في عرب كتير، في ناس من جنوب شرق اسيا كتير. بالنسبه للعرب اللي بيدرسوا هنا اكتر جنسيات موجوده هنا من الدول العربيه، المغاربه والمصريين، التوانسه والجزائريين والتونسيين والليبيين. لما بنروح دنيبرو بشوفهم بوفره يعني اعداد كبيره. يعني ازاي تيجي تدرس في اوكرانيا؟ اول حاجه بتحتاجها دي ما فيهاش نقاش طبعا، هي الدعوه عشان تقدر تحصل على الفيزا. الدعوه دي الجامعه بتبعتها لك بعد ما يوافقوا على ان انت تلتحق بالجامعه دي، بيبعتوا لك الدعوه وبتقدم بيها. وطبعا بتحتاج شويه ورق تاني، يعني بتحتاج شهاده ميلادك مترجمه وموثقه، بتحتاج طبعا باسبورك برضو مترجم وموثق، بتحتاج شهاده الثانويه العامه مترجمه وموثقه، وكمان بتحتاج البنك ستيتمنت او كشف الحساب البنكي. ده طبعا يفضل يكون باسمك، ولو مش باسمك هيكون والدك او الشخص اللي بيصرف عليك او المسؤول عنك بيقدم هو البنك ستيتمنت او كشف الحساب بتاعه، وبيتعهد ان هو يكون هياخد باله يعني او هيتكفل بمصاريف الدراسه بتاعتك كلها. وده طبعا بيتسلم برضو مع الورق المطلوب. الطريقه الثانيه بيكون ان في شركات حوالين المنطقه بتاعه السفاره دي بيخلصوا لك الاوراق دي، وبياخدوا منك حوالي 1500 برضو $1600 مقابل ان هم يخلصوا لك الاوراق بتاعتك. بس انا شايف انه افضل يعني. طبعا هي دي ميزه ان انت مش بتحتاج تتعب في اي حاجه او تفكر في حاجات كتير، ولكن عشان اكون صريح معاكم بيكون فيهم برضو نسبه نصابين ونسبه كبيره. يعني النصب القائم على الدراسه في اوكرانيا ده يعني بيزنس رائج جدا عشان برضو الواحد يخلي باله. بس زي ما قلنا في الطريقه الثانيه المكاتب اللي بنقول عليها دي، ولكن انا شايف ان الافضل ان الواحد بيخش على الموقع اللي انا هسيبه لكم تحت في صندوق الوصف هنا، اسمه Study in Ukraine. ده بيخليكم تقدروا تقارنوا بين الجامعات وتشوفوا المصاريف، وممكن تقدموا وتطلبوا الدعوه من خلاله حاجات كده. ده طبعا اسهل كتير وهيوفر لكم المبلغ اللي الشركه هتاخده. لو عملنا الدعوه على الموقع ده بتكلف حوالي $200-250، وده موقع حكومي ما فيهوش نصب. بتقدر تقارن الجامعات عليه زي ما قلنا، وبتقدر كمان تطلب الدعوه من عليه وتقدم للجامعات من عليه. الفرق بين الموقع ده والشركات اللي بنقول عليها ان الموقع ده ما فيهوش حاجه تقدر تساعدك في موضوع السكن. الشركات في بعض منها يعني بيحاول يظبط لك موضوع السكن ده كمان. فخلونا نتكلم على السكن. السكن فيه اختيارين. الاختيار الاول هو السكن الجامعي او المدينه الجامعيه. ده بيكون سعره في السنه بالكامل حوالي من $500 ل 1000 او 1100 1200 بالكتير. اول ميزه في الموضوع ده ان هو بيكون قريب جدا من الجامعه،
وان هو مكان للطلبه والطالبات، فالى حد ما بتكون يعني ايه مركز اكتر في موضوع الدراسه، لان انت ساكن الى حد ما جوه الجامعه. طبعا رخيص ودي ميزه كبيره جدا فيه. العيب بس ان هو انت بتقعد في اوض شيرنج بعدد بيكون 3 أو 4 في الاوضه، وبعدين المطابخ والحمامات والحاجات دي بتكون مشتركه على كل دور، فيعني بيبقى الموضوع برده مش مريح الى حد ما في النقطه دي. بس يعني في ناس مثلا مش بتحب تطبخ، في ناس هتكون مرتاحه ان هي تستعمل مثلا الحمام ما عندهمش مشكله ان هم يستعملوا حمام عمومي او حاجه، دي بتفرق من شخص للتاني. الاوبشن التاني وهو اغلى شويه، انك بتجمع عدد من صحابك وبتاخدوا شقه، كل واحد مثلا على الاقل هيدفع له حوالي $150 ايجار الشقه في الشهر، وده طبعا على المدى الطويل هيكون اغلى من ان انت تاخد سكن في المدينه الجامعيه. اللي انا بقوله $150 ده اقل حاجه، في شقق غاليه جدا يعني هناك، فممكن توصل لان الواحد يدفع 400 و500 دولار في الشهر. طبعا كل واحد وقدرته الماديه يعني، وكل واحد والاختيارات اللي تريحه. انا بقول لكم كده وكده، وانتوا تقدروا تختاروا اللي انتوا عايزينه. ايه هي التخصصات المشهوره في اوكرانيا، وايه التخصصات اللي الناس بتيجي اوكرانيا عشان تدرسها؟ اوكرانيا حلوه جدا في المجال الطبي، وفيها جامعات كتير معتمده ومشهوره. طب بشكل عام، في الطب العام يعني تخش تخصصات كتير، في طب اطفال وجراحه وعظام وتحاليل وكل الحاجات اللي انتوا عارفينها دي، وفي طب اسنان برضو. كل المجالات الطبيه هنا حلوه جدا الصراحه، وشهاداتها معتمده ودراستها اسهل، بيعلموك كويس واسهل كتير من الدراسات المعقده اللي عندنا في مصر. واحنا عارفين طبعا نظام التعليم في مصر قد ايه هو كومبليكيتد او معقد. وكمان في هنا الهندسه كويسه، في الطيران او الملاحه الجويه كويسه، في مجالات كتير جدا متاحه الصراحه حلوه، واسعارها ارحم بكتير من الدول اوروبا الثانيه. العام الدراسي هنا بيكون سعره من حوالي $3000 ل $5000 في السنه. طبعا يعني ايه، في ممكن تزيد 200 300 او تقل 200 300 من حسب مدينه للتانيه يعني، مش كلهم بيكونوا بنفس السعر بالظبط. ايه اشهر جامعات موجوده في اوكرانيا؟ في جامعات كتير جدا في كييف، وفي جامعات في اوديسا، ودول اغلى مدينتين للعيشه وللسكن وكل حاجه. وبيتهيألي كمان مصاريف الجامعات هناك هتكون اغلاهم، بكييف وبعدين يجي في المرتبه الثانيه اوديسا. بعدين عندنا خاركوف وعندنا لفيف وعندنا دينيبرو. بيتهيألي خاركوف ولفيف هيكونوا اسعارهم متوسطه، مش اعلى حاجه ومش اقل حاجه. وعلى حسب ما انا فهمت يعني او عرفت ان دينيبرو هي اقل منطقه او اقل مدينه في المصاريف الجامعات والسكن الجامعي. دول بيكونوا في دينيبرو اقل من غيرهم، اقل من المدن التانية كتير. بس هي دي كانت المعلومات اللي حضرناها لكم فيما يخص الدراسة في اوكرانيا. لو عجبكم الفيديو يا ريت تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وتكتبوا لنا برضو اي افكار في الكومنتات حابين نعملها لكم بعد كده. وكمان لو بتتفرجوا علينا على الفيسبوك يا ريت تعملوا لنا لايك وفولو للبيج. شكرا، ونشوفكم الفيديو اللي جاي.